المهم تقريبا هادو هما الايجابيات الدراري ديال inDrive لحد الساعه، هادو هما اللي بانوا لي ايجابيات. المهم دابا هادو هما الايجابيات، نقول لكم السلبيات. نبداو بالسلبيات الدراري. السلبيات تا هما الدراري راه كثار السلبيات. اول حاجة الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد كما العادة. الروينه والبلباله كاينين عاوتاني الدراري، كاينين في الجرده ديال الهدى، واحد الاستراحة واحد نص ساعة ان شاء الله نجلسو هنا. وبغيت ن partager معكم في هذا الفيديو الدراري الايجابيات والسلبيات ديال inDrive، خصوصا في مدينة اكادير الدراري. الصراحة inDrive الدراري فيه سلبيات فيه ايجابيات، ولكن الايجابيات ديالو اكثر من السلبيات. واخا دابا ولاو الكباسه مخربقين الدعوة الدراري. اش الدراري، المهم نبداو بالايجابيات الدراري. الايجابيات ديال inDrive الدراري، اول حاجة الدراري هي وقت العمل الدراري. وقت ما بغيتي تخدم تخدم، وقت ما قال عليك راسك الصباح العشية اي بلاصة في اي وقت تخدم عادي، ما عندكش مشكل. يعني تا واحد ما كاينش اللي يتحكم فيك ولا شي حاجة، ما كاينش اللي يتحكم فيك، انت ديال راسك. بغيتي تخدم خدم، ما بغيتيش تخدم ما تخدمش. ثاني ايجابية الدراري هي كتعرف وكتخالط مع الناس الدراري. يعني دراري الدراري كتبدا تعرف بنادم، تاخذ les contacts، فهمتي، هذا sécurité، هذا بوليسي، هذا طبيب، هذا عسكري، هذا من القوات المساعدة، فهمتي الدراري. تاخذ les contacts وكتخالط مع الناس الدراري، فهمتي، تتولي اجتماعي اكثر الدراري، فهمتي. تيولي عندك فن التحاور، كيفاش تهضر مع بنادم، السلام خويا فين كاين انت، واحد جوج دقايق راني عندك، فهمتوا الدراري ال plan كي داير. ثالث حاجة الدراري اللي تتعجب كلشي في inDrive هي الاكراميات ديال الزبناء الدراري. الاكراميات ديال الزبناء كاين اللي تتمشي، فهمتي، ال course دايرة ب 13 درهم 14 درهم، تيلوح لك هو 20 25، كل واحد اش تيلوح لك. هادي تقريبا هي الايجابيات الزوينة كاع في inDrive. بنادم تيحس بك، فهمتي، مقاتل مع الوقت وداكشي تيتعامل معاك. حتى هو مسكين تيكون مقاتل مع الوقت، ولكن مع ذلك تيتعامل معاك، تيلوح لك بحال course 15 درهم تيلوح لك 20 25. اخر ايجابيات الدراري في هاد inDrive عاوتاني هي ال plan ديال هذاك double course الدراري. كاين شي واحد توصلو شي بلاصة، فهمتي، مع تتمشي معاه تيقول لك واش تقدر ترجعني ديك الساعة باش تفوت حتى 2 دقائق 3 دقائق، فهمتوا ال plan الدراري. يعني ال course aller-retour تتربح à l'aise tranquille. هو هذاك بحال دابا course غادي ب 10 دراهم، ملي ترجعوها تربح 10 دراهم، ولكن ديك 10 دراهم ما دخلش كاع في ال course ديال inDrive، فهمتوا ال plan. ما تقطع منكم l'application والو، كاملة فابور، فهمتوا ال plan الدراري. هذه حتى هي ايجابيات. المهم تقريبا هادو هما الايجابيات الدراري ديال inDrive لحد الساعة، هادو هما اللي بانوا لي ايجابيات. المهم دابا هادو هما الايجابيات، نقول لكم السلبيات. نبداو بالسلبيات الدراري. السلبيات تا هما الدراري راه كثار السلبيات. اول حاجة الدراري 11% ديال العمولة ديال التطبيق الدراري، فهمتي، اي course خديتيها 11% خاصهم يقطعوا لك منها. بحال دابا 20 درهم دير ناقص 11% تخرج لك ديك 17 درهم شي حاجه، فهمتوا ال plan الدراري. هذا ما كان. ثاني حاجة الدراري العوامل ديال الطقس الدراري، خاص بنادم يتكبط، وخاص راكم عارفين الموتور الدراري، بنادم تياكلها في عينيه تياكلها في ايديه تيتشوطو كاملين. البرد الدراري راكم عارفين، فهمتوا، خصوصا في الصباح وفي العشية. اش عاوتاني الدراري من السلبيات ديال inDrive الدراري، ال plan ديال هذاك تمشي عند بنادم تت accepter، تمشي عند بنادم localisation طلعت ليها قبيلة هنا في اساكا حدا تيكيوين، مشيت عند بنادم في اساكا وصلت حتى localisation، ملي وصلت localisation annulé. اش دير annulé؟ انت اصلا ضرب عنده، واخا صراحة هو كان قريب عليا ولكن annulé. فهمتي الدراري، تصرفات صبيانيه، ما plan ما والو. لا ما باغيش inDrive ما ي commander ش من الاول. علاش انت تعذب واحد يضرب 1 كيلومتر ولا جوج عندك في الاخر annuler؟ ما plan ما والو الدراري، افعال ديال البراش، فهمتوا ال plan. وعاوتاني الدراري ال plan عاوتاني السلبيات، عندك les applications تاع inDrive الدراري، كاينين شي وحدين تيحطوا في ال GPS واحد البلاصة localisation بلاصة، وفين عندك انت ال localisation بلاصة، une fois تمشي عنده تصور ليه تقول ليه انت اخويا انا كاين هنا، تيتصل بك بيتو يقول خويا ça va بخير، وراه خويا ماشي هنا راه خاصك تكون في هنا، وتقول له دير l'application و localisation عندك هنا، تيقول لك لا خويا لا لا غلط في inDrive ربي ماشي عندي هنا. كاين اللي تيكون قريب تقريبا ولا تتلاقاه مساعد تمشي عنده، ما كاينش صافي تقول لي خويا annuler la course وهني راسك الدراري من الاخر. حيت فهمتي داكشي ديال ال GPS تتخربق وتتعركاش تتولي في شكال فهمتي، بحال البنادم. وخصوصا انا ما داير سيبورا في التليفون، انا تنشدوها بيدي الدراري راه تعنكيش، الله يحفظ وصافي. عاوتاني السلبية عاوتاني اخرى هي بنادم المسكين ما تيكونش مقابل الطريق مزيان فهمتي، تتكون تابع la course تتكون غادي فهمتي باغيها توصل عنده مزوج انت فهمتي ال plan الدراري، لا خاصو يحط عقلو ماشي على قبل 15 درهم ولا 20 درهم صافي غيغامر بحياته الدراري فهمتي. بنادم يخدم بالعقل بشوية بشوية. سلبية اخرى الدراري هي البوليس، une fois تتشوف البوليس تتعنكش، يا اما من ناحية تقول يشدوك على النقل السري inDrive يشدوا لي الموتور واحد 18000 درهم، 18000 ريال، 18000 درهم بيخ، قلت لكم واحد 18000 ريال تحطوها في المحكمة، وعاد فلوس ال dépannage وشحال من مرة بات في هذاك في ال dépannage والروينه والبلبالات. ديما تتكون نكري وفيما يبان لك شي بوليسي يكون غادي تتنكر منه انت فهمتي، بحال الا داير شي حاجة وانت اصلا ما داير والو فهمتي، اش كاع مركب معاك واحد على 10 دراهم ما plan ما، ولكن بلاه تيكون معنكش فهمتي، تعنكش في كال فهمتوا ال plan الدراري. وعاوتاني الدراري من السلبيات ديال inDrive تيكوموندي بنادم تمشي عنده تيوصل تيخليك منشور الدراري، l'application تتعطي ليهم تقريبا 5 دقائق 6 دقائق 5 دقائق 6 دقائق باش تجي زعما عند ال client. ولكن الدراري كاين اللي تيتعطل، كاين اللي تيفهم راسو تيتعطل وملي تيجي تيزيد ليك فهمتي بحال الثمن ديال التعطيره راه وقتك هذاك تيضيع. وكاين اللي تيتمر تيدير راسو ما على بالوش فهمتي عادي زعما راه ما طرا والو. هاد الوقت الانتظار الدراري تا هو ما بلانش الدراري تبقى تسنى ال client بزاف. من هاد المنبر اي واحد تيكوموندي inDrive موتور طوموبيل اي حاجة تتكون واجد عاد كوموندي، ماشي الدراري تبقاو نتوما في الدار ويجي بنادم يجي يتسناكم فهمتي، راه الوقت عنده ثمن الدراري. هذا ما كان الدراري في هذا الفيديو، شفنا الايجابيات. اخر سلبية هي بنادم تيكتب لك في la commande تيقول لك انا بحال دابا انا غادي بالهدى للثلاثيزم، الثلاثيزم الدراري راكم عارفين الناس تيتباع فيها الممنوعات وداكشي اللي على بالكم الدراري فهمتي، تيقول لك ديني وجيبني الدراري. هادي بنادم تيمشي يغامر على 20 ولا 25 درهم ولا 30 درهم الدراري، يغامر بروحو فهمتي، يصدق مشدود على والو الدراري. هادي من الاحسن الدراري ايفيتيوها كاع حيدوها ما بلانش فهمتي. اش تمشي انت تغامر على راسك ب 20 درهم ولا ب 25 درهم، ما عندك ما دير بديك 25 درهم الدراري. المهم الدراري هذا هو الفيديو اللي كنتو وصيتوني عليه، ايجابيات وسلبيات inDrive. الحمد لله فيها ايجابيات كما اي عمل له فيه سلبيات، المهم ايجابيات اكثر من السلبيات.